تحياتنا لكل الاصدقاء والمتابعين، رمضان كريم وصيام مقبول. نكمل كورس مال اللاعب وايضا الجدول الغذائي. من نكمله اللاعب يحتاج اغذيه رياضية، وعندنا مسوين بشرى ساره لكل المتابعين منتجات شركة زيونه جروب، عندهم عروض رمضانيه. عندنا باكجات، ال package الاول وعندنا ال package الثاني. package مال ضخامه بعرض كلش حلو، او package الثاني مال العضل الصافي، وال package الثالث مال التنشيف. والشغله كلش سهلة، ما عليك فقط الاتصال 6416، تتصل تجيك منتجات شركة زيونه جروب وتشوف العروض تخبل، ما مطروقه، ماكو منها. بروتين و power BCAA glutamine كل اصلي زيونه جروب.